السلام عليكم الناس الكل الحضور. بارك الله فيكم les anciens joueurs كي حضرتوا هنا ووريتونا وجوهكم بعد كما قال سي عياد 20 سنة ما شفناش بعضنا، وهذا حضور ان شاء الله يتم من هنا لقدام. احنا اولاد الركبي ويلزمنا ندافعوا على الركبي، ويلزمنا كيما نحاولنا يعني في الاجيال الاخرى احنا نرجعوه لاجيالنا، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن، وان شاء الله نخدموا مش كلام بركه، يلزم بالفعل. انا واحد من الناس تاريخي بديته من عام 74 في الترجي، وبديت حتى العام 90 كما الناس الاخرين الكل. خرجنا في اخر titre خرجنا به، وخلينا للجمعية des titres اللي يتحسبوا على الجوارات القدم وعلى section الترجي الرياضي باسم الترجي. احنا توا حتى كي نمشيو نشوفوا toutes les sections اش هزت والركبي اش هز، احنا الحمد لله عندنا تاريخنا. فلهذا الناس الكل، انا راني تو نكلم فيكم كانسان راني مريض، ما تاخذوش عليا خاطر انا نرعش، فهمني، نرعش على برشا حاجات، فهمني ياكاو. فلهذا كلمتين باختصار نقول لكم يا رجال الركبي ويا رجال الترجي، عاونونا وحلوا لنا البيبان واحنا وراكم، وان شاء الله نرجعوا الركبي بوجودكم وبحضوركم، وانتم يلزمكم تعاونونا، فهمني. وبالله كلمة باش نقولها في سي زهير، علاش؟ على خاطر هو غايب، وهو سي زهير راهو من المؤسسين ومن الناس الكل تشهد عليه من مؤسسي الركبي، وراهو خاطر اليوم ما نجمش يحضر، عنده مشاغل، هو كان باش يحضر. اما ان شاء الله بأمنيتي انا وبأمنية المجتمع الجميع ولاد الركبي يعرفوه، وان شاء الله يكون من الاولين في التكريم قبلي انا في ال séance الجاي ان شاء الله. ونشكركم جميعا على حضوركم ولاد الركبي ولاد الترجي اللي كما الاخت قالت في ال volley تنحات وظلمت معانا، وبرشا sections تنحاو معانا في عام 90 91 وهم كلهم مظلومين. عندنا وقتها des joueurs athlètes اللي كانت الاخت تحكي في ال volley بطولات وكاس وكذا، الركبي زاد منهم بطولات وكاس وكؤوس، واحنا خرجنا عام 90 91 بخر كاس، يعني موجود les titres نتاعنا موجودين، مش خرجنا رانا نصرفوا في الفلوس كيما سمعنا توا قالوا الفلوس جاية من section ال foot، d'accord، وهذيك الام وهذيك البو وهذاك كل شيء. يلزم اذا كان انت عندك ولد صغير يلزمك توكله، sinon باش يهمل ولا باش يعمل يلزمك تاخذ من تنحي من جيبك وتنحي من قوتك باش تعطيه. ال foot احنا هو الام وهو البو وهو كل شيء، لكن يلزم يكون في الجمعية الترجي، وخاصة الترجي الرياضي التونسي كانت تتلم من جميع الاصناف الكل. واحنا في الركبي اش عاملين؟ عاملين يعني système نجيبوا ولاد حومتنا، خاطر احنا كي كبرنا وخذينا senior ولينا senior ça y est ولينا يعني يلزمنا باش نطلعوا كل ولاد حومتنا الصغار اكل مفرتين، وخاصة توا خاصة في جيل هذايا يلزمنا نلموا برشا اك الصغار ونبعدوهم على برشا مشاكل منهم كما تعرفوا انتم كل شيء موجود. احنا كي يرجع لنا الركبي بقدره الله كما قال سي مزيو قبل كانت 150 توا تولي 300 شبيبة من 10 سنين حتى ال 15 سنة تلقاهم يتعاطاو في الرياضة ونسيوهم برشا حاجات اخرين. وسيدي شكرا وبارك الله فيكم على حضوركم الكل.